السلام عليكم، مرحبا بكم معايا في فيديو جديد ووصفة جديدة في مطبخ حنان. اليوم غادي نتشارك معكم اسرع تحلية ممكن توجدوها، عصير وياغورت في نفس الوقت. كتجي زوينة بزاف، سريعة التحضير وبسيطة في المكونات ديالها. تابعوا معايا الفيديو الاخير وما تنساوش ديروا لايك وتبارطاجيو الفيديو مع الاهل والاصدقاء. ندوزو على بركة الله المقادير وطريقة التحضير. غادي نحتاج نص لتر ديال الحليب، واحد ياغورت طبيعي، عصير ديال الحامضه، انا كانت عندي الحامضه كبيره والقشره ديالها حكيتها، معلقه ونص ديال السكر سنيده وساشي ديال الفاني. فالحلاوه كتبقى على حساب الذوق، الا بغيتو حلو بزاف ديروا 2 معالق عامرين ديال السكر. في الخلاط الكهربائي غادي ندير فيه جميع المكونات اللي عندي، الحليب والياغورت، السكر سنيده والفاني. فسهله سهله جدا هاد التحليه هادي وكتعجب حتى الوليدات. هنا ضفت القشره ديال الليمون الحامض وزدت العصير، وغادي نطحن هاد المكونات مزيان مزيان حتى كتندمج جميع المكونات اللي عندي. فكإشارة ممكن انكم تشربوه عصير يعني غير تخلطوه تشربوه عصير كذلك كيجي زوين، كيجي ثقيل وكيجي المذاق ديالو ولا اروع. وإلا بغيتو تحصلوا عليه عصير وياغورت كيف ما درت انا، غادي نتخليوه واحد المده تقريبا كتراوح بين 4 ساعات. غادي تبان لكم الكريمه كتعزل، يعني الياغورت كيطلع الفوق والعصير كيبقى لتحت كيف ما كتشوفوا. يعني اقل مده ممكن تخليوه هي 4 ساعات. انا اغلبيه كنديرو الصباح وناكلوه في السحور، ولا كنديرو في الليل وكناكلوه حتى لغدا. المهم كنخليه مده طويله وراه كيجي عاقد، وهذيك الكريمه الفوق يعني الياغورت كيجي كريمي، كيجي زوين بزاف. والمذاق ديال الليمون الحامض كيكون حاضر سواء في العصير او في الياغورت اللي كيكون فوق. كيف كتشوفوا راه كيجي عاقد، كيجي عاقد كيف ما كتشوفوا. غادي نوريكم القوام ديالو كيفاش كيجي كريمي وزوين وخفيف. نتمنى ان الوصفه تنال اعجابكم، وبهذا اكتمل لا فيديو ديالي. دمتم في رعايه الله، والى اللقاء في فيديو جديد ووصفه جديده ان شاء الله.